هتقبض كام بعد الزيادة؟ موعد صرف معاشات شهر نوفمبر 2025، وقبل ما تنزل تقبض قيمة معاشات شهر نوفمبر 2025 صرف 2000 جنيه زيادة لأصحاب المعاشات في هذا الموعد. قرار الحكومة يحسم الجدل. اوعى تكون منهم إيقاف صرف معاشات نوفمبر 2025 لهذه الفئات لهذا السبب. قرارات عاجلة الآن. الرئيس السيسي يزف بشرى سارة للشعب المصري. متابعينا الكرام، هتصلكم أخبار مصر مباشر برجاء الاشتراك في القناة من الزرار الأحمر أسفل هذا الفيديو، تفعلوا زر الجرس، تدعمونا بلايك، وإليكم كافة التفاصيل. بتكثف الهيئة القومية للتأمين الاجتماعي خلال الفترة الجارية جهودها للانتهاء من كافة الاستعدادات لصرف معاشات شهر نوفمبر 2025 لأصحاب المعاشات والمستحقين البالغ عددهم قرابة 11 مليون و500 ألف مواطن. وأوضحت هيئة التأمينات الاجتماعية أن معاشات شهر نوفمبر 2025 تصرف اعتبارا من اليوم الأول من ذات الشهر، وتستمر عملية الصرف حتى نهاية شهر أكتوبر، وذلك لأصحاب المعاشات في مختلف المحافظات. ولفتت الهيئة إلى أن المواطنين في يمكنهم صرف معاشات من خلال عدة طرق متمثلة في الآتي: مكاتب البريد المصري، ماكينات الصرف الآلي الاي تي ام، فروع بنك ناصر الاجتماعي. وقيمة معاشات شهر نوفمبر 2025: معاشات نوفمبر 2025 للشريحة الأولى 1495 جنيه. معاشات نوفمبر 2025 الشريحة الثانية 1725 جنيه. معاشات نوفمبر الشريحة الثالثة 1840 جنيه. أما عن معاشات نوفمبر الشريحة الرابعة 2300 جنيه. ومعاشات نوفمبر الشريحة الخامسة 2645 جنيه. ومعاشات نوفمبر 2025 للشريحة السادسة 2990 جنيه. ومعاشات نوفمبر 2025 للشريحة السابعة 3335 جنيه. ومعاشات نوفمبر 2025 للشريحة الثامنة 3680 جنيه. معاشات نوفمبر 2025 للشريحة التاسعة 4025 جنيه. معاشات نوفمبر 2025 للشريحة العاشرة 4370 جنيه. أما معاشات نوفمبر 2025 للشريحة الحادية عشرة ف 4715 جنيه. ومعاشات نوفمبر 2025 للشريحة الثانية عشرة 5060 جنيه. ومعاشات نوفمبر للشريحة الثالثة عشرة 5405 جنيه. ومعاشات نوفمبر 2025 للشريحة الرابعة عشر 11592 جنيه. خطوات الاستعلام عن معاشات شهر نوفمبر 2025: أول حاجة، عشان تستعلم عن معاشك هتدخل مباشرة على موقع الهيئة القومية للتأمينات الاجتماعية، هتضغط على صاحب معاش، ثم اضغط على أيقونة الخدمات التأمينية، وبعدها انقر على الاستعلام عن البيانات الأساسية لملف المعاش. في الخطوة الأخيرة هتكتب الرقم القومي في الخانة الموضحة بالموقع، ثم اضغط على استعلام قيمة معاشك. معاشات شهر نوفمبر 2025 بتواصل الهيئة القومية للتأمينات الاجتماعية في الوقت الحالي استعداداتها على قدم وساق لصرف معاشات شهر في نوفمبر 2025 لجميع أصحاب المعاشات والمستحقين، ويبلغ عدد المواطنين الذين يحصلون على المعاشات ما يقرب من 11 مليون و500 ألف شخص في مختلف المحافظات. وتسعى الهيئة لضمان صرف المستحقات في المواعيد المحددة دون أي تأخير أو زحام، مع توفر جميع وسائل التسهيل عبر ماكينات الصراف الآلي والبنوك ومكاتب البريد. وقيمة معاشات نوفمبر 2025 بتختلف قيمة معاشات نوفمبر 2025 وفقا لكل شريحة تأمينية، حيث يحصل كل مستحق على المبلغ المحدد طبقا لفئة اشتراكه التأميني. وجاءت القيمة التقريبية للمعاشات كالتالي: الشريحة الأولى بيحصل أصحابها على معاش قدره نحو 1495 جنيه. الشريحة الثانية بيحصلون على 1725 جنيه. الشريحة الثالثة تقدر قيمة معاشهم بنحو 1840 جنيه. والشريحة الرابعة بتصل قيمة المعاش إلى 2300 جنيه. والشريحة الخامسة يبلغ معاشها حوالي 2645 جنيه. الشريحة السادسة بيحصل أصحابها على 2990 جنيه. وطبعا الشريحة السابعة بتقدر قيمة المعاش نحو 3335 جنيه. وزي ما قلت لحضراتكم ان اعلى شريحة بتوصل ل 11592 جنيه.
ونفت الهيئة القومية للتأمينات الاجتماعية صحة ما تم تداوله مؤخرا عبر صفحات مواقع التواصل الاجتماعي بشأن صرف منحة استثنائية بقيمة 2000 جنيه لأصحاب المعاشات، مؤكدا أن تلك الأنباء عارية تماما من الصحة ولا تستند لأي قرارات رسمية صادرة عن الجهات المختصة، وتحذير رسمي لأصحاب المعاشات. وأكدت الهيئة في بيان رسمي أن أي قرارات تتعلق بزيادة المعاشات أو منح جديدة لأصحاب المعاشات تعلن فقط عبر القنوات الرسمية، سواء من خلال الصفحة الرسمية والموقع الرسمي للهيئة أو عبر البيانات الصادرة وبشكل كبير عن البيانات الصادرة عن مجلس الوزراء المصري، ومحذرة المواطنين من الانسياق الكبير وراء الشائعات والتي تهدف إلى إثارة البلبلة ونشر معلومات مضللة. وأوضحت أن تداول هذه الأخبار الكاذبة خلال الساعات الأخيرة تسبب في حالة من القلق الشديد والارتباك بين أصحاب المعاشات، وهو ما دفعها لإصدار بيان عاجل لتوضيح الحقائق، مشيرة إلى أن الدولة تحرص على الدعم الفئات من خلال مجموعة من الإجراءات أبرزها تطبيق الزيادة السنوية المنصوص عليها قانونيا، وصرف العلاوة الاستثنائية للفئات الأكثر احتياجا، تطوير الخدمات الرقمية لتسهيل عمليات الاستعلام والصرف إلكترونيا، وتنويه هام للمستفيدين من منظومة المعاشات. ودعت الهيئة جميع المستفيدين إلى الاعتماد على المصادر الرسمية فقط للحصول على المعلومات الدقيقة، وعدم مشاركة أو إعادة نشر أي أخبار غير مؤكدة قبل التحقق من صحتها. واختتمت الهيئة بيانها بالتأكيد على أن مكافحة الشائعات مسؤولية مجتمعية مشتركة، داعيا المواطنين إلى توخي الحذر من الأخبار المضللة التي تستهدف إثارة القلق بين أصحاب المعاشات وإرباك الرأي العام. وينظم قانون التأمينات الاجتماعية والمعاشات رقم 148 لسنة 2019 آلية وقف صرف المعاشات في عدد من الحالات المحددة، مع إقرار منح مالية استثنائية لفئات معينة عند انقطاع المعاش، في إطار حرص الدولة على صون الحقوق التأمينية وضمان انتظام عملية الصرف. حالات وقف صرف المعاش في عام 2025 وفقا لما نص عليه القانون والتقارير الصادرة عن الهيئة القومية للتأمينات الاجتماعية، يتم وقف صرف المعاش اعتبارا من الشهر التالي لحدوث أي من الحالات التالية: وفاة صاحب المعاش، زواج المستفيدين سواء كانوا أرامل أو أرملة أو البنات أو الإخوات، وبلوغ الأبناء والإخوة سن 21 عاما ما لم يكونوا طلابا منتظمين في الدراسة أو ثبت عجزهم عن الكسب. متابعينا الكرام، تتصلكم أخبار مصر مباشر، برجاء الاشتراك في القناة، فعلوا زر الجرس، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمتم في رعاية الله وحفظه وأمنه.